فيلمنا بيبدأ ببنتين مساكين خالص ورايحين يقضوا اجازة عادي في البسين زي اي بنتين. وبعد كده هم في حمام السباحة ده المدير بيمشي وبيزق ورق الإعلان إن المكان خلاص هيقفل لفترة طويلة عشان في أجازة. وفي الوقت ده بنشوف الأختين، واحدة اسمها بري وقاعدة لوحدها كده وبتشيل خاتم الخطوبة الألماظ في الشنطة عشان تستعد بقى لتمرين السباحة وكده. وفجأة بتظهر أختها جونا اللي لسه راجعة من مصحة علاج الإدمان، وبتحاول تقرب من أختها وتشاركها التمرين كده كفترة نقاهة يعني. وفي نفس الوقت بنشوف كلارا، ودي عاملة النظافة، وهي بتمد ايدها وتسرق فلوس من دواليب الامانات. هم دول الثلاث شخصيات رئيسيين. بس الحظ بيخونها وقتها والمدير بيمسكها متلبسه، وبتطلع ان دي مش اول مره وهي مدقدقه في الشغلانه. المدير بيقول لها انت هتترفدي النهارده على فكره وملكيش عيش هنا لانك انت بنت ست مستهتره وحراميه نصابه يعني. وقال لها بس قبل ما تمشي بقى قبل ليكي نضفي البسين ده كله قبل ما تمشي عشان اديكي حسابك. وبدا الوقت يمر وكده، والمدير بدا يخرج في الناس ويقفل الانوار. وبري جت تلم حاجتها كده، فجاه اتصدمت، قالت لاختها جونا يا نهار اسود، ده الخاتم الالماس بتاعي مش موجود. قالت لها يعني ايه ضاع؟ انا بدايه لمحت حاجه بتلمع كده في قاع البسين، ما هو ممكن يطلع هو تنزل نجيبه. واكتشفوا فعلا ان الخاتم وقع في البلاعه. بري غطست على طول بسرعه عشان تجيبه، بس الخاتم كان محشور للاسف جامد. ونزلت وراها جونا تساعدها، بس برضه ممفيش فايده. وفي اللحظه دي المدير بص سريعه كده على الحمام، وهو بالنسبه له السطح ما فيهوش حد، فهم في القاعه، فقال لك ده مفيش حد فعلا، وراح قافل الباب. وكان هم لسه تحت، فبكل بساطه حط اللوحه بتاعه التحكم وضغط على زرار القفل وقفل غطا الفايبر بتاع البسين. وهم اتحبسوا كانهم جوه صندوق كده، وبدأوا يحسوا ان الغطا فوقهم وبيحاولوا يسابقوا الزمن كده ويطلعوا بسرعه. استنى، مفيش طبعا، كل حاجه اتقفلت وبقى محبوسين في سجن الفايبر ده، الازاز ده اللي مستحيل يتكسر للابد. وبدات الخناقات بقى تشتعل بينهم كده، وجونا كانت بتلوم بري، بتقول لها انت خليتين خاطر بحياتنا وهنموت دلوقتي بسبب الخاتم. وبري قالت لها ما انا بصراحه كنت عايزه اتمنظر كده بحياتي المثاليه قدامك، بس خلاص هو حصل اللي احنا فيه حصل، هنعمل ايه؟ بداوا يكتشفوا كده ان في خرم صغير جدا في الغطا ما يكملش سنتي. وجونا بدات تطلع اللي في قلبها كده وقالت انا كنت غيرانه منك يا بري ومن جوازتك القريبه. وبدات بري تشك ان جونا هي اللي رمت الخاتم قصد عشان تبوظ الفرح. وفضلوا يتخانقوا ويتجادلوا لحد ما بري نزلت وجابت الخاتم فعلا. كده نص المشكله اتحلت، نطلع بره بقى. وقرروا يوقفوا خناق ويدوروا على حل سوا، وحاولوا يرفعوا غطا البلاعه الحديد ده عشان يكسروا بيه الفايبر، بس كان تقيل قوي. والليل ليل والنور طفى تماما. موبايل بري بدا يرن، وخطيبها ديفيد كان عمال يتصل، بس الموبايل بعيد عنهم في الشنطه، فحتى هي متقفله من كل النواحي. وجونا قعدت تتريق على ديفيد بتقول لها ده مش راجل، خطيبك ده مش راجل فرفور كده وما يقدرش يحمينا اصلا لو جه، انت بتحمي في ايه؟ بس فجاه بري تعبت جدا واعترفت لاختها. قالت لها على فكره انت عماله مستلماني وتتريقوا كده صح؟ انا عندي السكر اصلا ومخبيه عن كل الناس، وانا كمان المصيبه من كده ان انا لو ما خدتش الانسولين دلوقتي هموت الحقنه. فقالت لها يا نهار اسود، طب انا اسفه والله بس لازم نتصرف. وبدا يحاولوا يوسعوا خرم الغطا بتاع البلاستيك ده بقطعه بلاستيك كده صغيره. وبري حكت لاختها ان في سر كبير هي مخبيه عنها، ان ابوهم كان شخص سيء قوي زمان ومات في حريق صح؟ فقالت لها ما كلنا عارفين. قالت لها انا اللي ولعت فيه قصده وفي البيت كله عشان انتقم منه. فجاه بدا يسمعوا صوت كده، الباب بيتفتح، قالوا يا فرج الله اخيرا حد جاي. وطلعت كلارا العامله اللي هي كانت بتنصب وتسرق كتير دي، وبدات تشوفهم محبوسين. وبدل ما تساعدهم قالت لهم حلو قوي الشنطه والموبايلات دي، طب انا هاخدهم بقى، وايه رايكم ان انا ممكن اطلعكم من هنا؟ فقال لها ارجوك طلعينا. قالت لهم لا لا لا، مش بسهوله كده، انا هاخد الرقم السري بتاع الفيزا ده مقابل ان انا اطلعكم. وبدات تقفل دفايه الميه عليهم عشان تضغط عليهم ببروده الميه وتعاقبهم. وبدات بريتا تعيط كده وتتضايق، وقالت لها خلاص خدي الرقم السري اهو. بس كلارا سابتهم ومشيت وقالت هسحب الفلوس الاول واضمن الكاش في جيبي وارجع. وبدات حاله بريتا تدهور عشان عايزه حقنه الانسولين، والجو تلج. وجونا حاولت تشيل البلاعه وفشلت، وبداوا يفقدوا الامل وقضوا ليله ما يعلم بها الا ربنا وهم بيحضنوا بعض عيني عشان يتدفوا. والصبح طلع وكلارا رجعت، بس كانت في قمه الغضب لان الفيزا ما كانش فيها غير $80 بس. فقالت لها $80 هي فين اللي موديني عشانهم؟ انتوا بتهزروا؟ بقول لكم ايه، انا هسيبكم تموتوا هنا النهارده. فجونا بدات تلعبها بذكاء وقالت انا هعيط دلوقتي من كتر انا متاثره. وبدات تمثل انها بتعيط فعلا، وقالت لكلارا قربي بس ودنك واقول لك والله حاجه فيها خير كله. وبدات تقرب من الخرم، واول ما قربت فعلا جونا راحت ضربه ودانها جامد بقطعه بلاستيك اللي كانت معاهم. فكلارا اتجننت جدا من الوجع وقالت لها يا بنت والله ما مخرجاك النهارده. وبدات تشغل منظف المسبح اللي هو بيطلع كلور ده، والكلور ده بيخنق. وبنتين بدأوا يتخانقوا فعلا ويصرخوا. وكلارا قلبت وحست بالخطر وقالت لك البنات دول لو ماتوا هلبس انا في حيط، وراحت قافلها على طول المنظف. ورجعت تساويهم تاني وطلبت الخاتم الالماس قصاد حياتهم. بريم من كتر التعب قالت لها خدي الخاتم اهو، مش عايزاه، ما هو السبب في الكافيه اللي انا فيها دي. وكلارا اخذت الخاتم ومشيت وسابتهم تاني. وبري بدات تشوف هلاوس وخلاص بقى بتودع اللي هو حاجاتنا قبل الموت. وفجاه شافت ديفيد بيفتح الغطا وبينقذها، قالت اخيرا انا مش مصدقه،
انت خطيبي فعلا وفارس احلامي بجد. وطلع في الاخر انها بتحلم. وبعد كده لقيت اختها جونا ماسكه البلاستيك وعايزه تنتحر من الياس، بس بري راحت منعها على طول وقالت لها هنخرج يعني هنخرج، ما تفقديش الامل. وبعد كده كانت كلارا بره بتجرب الخاتم وسمعت رساله ديفيد انه هيبلغ البوليس، فخافت ورجعت البسين بسرعه وعرضت عليهم تفتح الغطا بس بشرط ما اوعوا يبلغوا عني وتسلموني، مش عايزه خاتم ولا عايزه اي حاجه، هديك كل حاجه. وفعلا راحت تفتح الغطا بس لقيت ان المدير غير الكود بتاع لوحه التحكم اصلا، فقالت بلاها انا عليا بيه من ده كله ومشيت وسابتهم يواجهوا مصيرهم دول لوحدهم. وتاني ليله بري دخلت في غيبوبه فعلا بسبب السكر، وجونا بكل قوتها ربطت فوطه كده في غطا البلاعه الحديد وقدرت ترفعه اخيرا. وطلعت لقيت اختها بتغرق، راحت عاملاها تنفس اصطناعي وبكل غضبها كده اخد غطا البلاعه الحديد ده وفضلت تضرب في الغطا الفايبر اللي فوق الكفر يعني او الجراب لحد ما كسرته، ووسعت الفتحه بايديها اللي اتغرقت دم اكيد وطلعت هي واختها. واول ما بري اخد لانسولين ظهرت كلارا بالمسدس وقالت لها بقول لكم ايه، انتوا هتعملوا فيها ناصحين؟ انا هطلع بالليله دي باي حاجه حتى لو هقتلكم عشان ما تبلغوش عني واخلص من الشهاده الزفت بتاعتكم دي. بس في لحظه ندم كده نزلت المسدس ورجعت لهم الخاتم وقالت لهم انا ما يرضينيش اللي بيحصل لكم ده، بس انا خايفه اتسلم واروح ورا الشمس، ما انا لو اتسلمت استفيد ايه من ان انا انقذكم. لما البنتين قدروا يكسروا الغطا وكده كلارا شافت قدامها 2 ناجين من الموت، وحاجه حست كأن في احساس بالذنب كبير قوي عليها انها هي ازاي شخصيه وحشه كده لمجرد انها بتفكر في مصلحتها. وكمان خافت ترجع السجن تاني ورساله ديفيد والحاجات دي كلها، ولما شافتهم قلبهم على بعض فسابتهم. وراحت جونا اتصلت بالاسعاف وخبت كلارا عشان تهرب وهربوها فعلا وسامحوها بعد كل اللي عملته ده. وفي الاخر بري فقت في الاسعاف فعلا وجونا ادت لها الخاتم وهم مش مصدقين مستغربين ان كلارا دي ندمت ازاي في الاخر وطلعت شخص عدل ولا ده ايه، وازاي هم سامحوها وازاي هم اصلا فلتوا من الموت وازاي الحياه بقت وردي تاني ومعاهم كمان الخاتم، يعني كل اللي تعبوا عشانه موجود. بس ده كان الفيلم ده يا جماعه هكتب لكم اسمه في الكومنتات وكده ويا جماعه على فكره انا بعمل لكم فيديوهات والله بغرض ان انا على قد ما اقدر متنوعه وكمان على قد ما اقدر تكون فيها حاجه يعني مش صعبه عليا كبدايه، فاهمين؟ يعني الفيديو ده وان لوكيشن هو اسمه فيد ديب 12 او برضه ديب اند ده اسم تاني، انتاج 2017 وهو فيلم سرفايفل سليلر او رعب نفسي. يعني الافلام يا جماعه اللي هي بتبقى مشهد واحد او لوكيشن واحد او الدنيا دي ملمومه شويه في الحكي، مش عايزه قدرات تمثيليه كبيره. وانا اصلا ليا باع طويل في الحكايه دي ان انا كنت بقدم قصص صوتيه وكده، فبشكل او باخر جوه الموضوع وبعرف امثله وكده. بس الفكره انه انا مش عايز احكي مثلا حاجه عن تاريخ فهتلاقي اول 5 دقايق في 50 معركه و50 بتاع، الموضوع غصب عني هيبان متكروت وهيبان ان انا ضعيف في الاداء فيه. انما لما يبقى حاجه كده على قد ما تعرف بس توزن نفسك وكمان يكون بقى الواحد بيتعلم بنجاح، فاهمين ازاي؟ عن ان انا اعمل حاجه كارثه خالص فالفيديو اقترح مثلا لا قدر الله فتلاقي كل اللي شافني بعد عني فخلاص القناه راحت. اشوفكم في حلقه جديده. اعمل لكم صاحب على ايفون عايز تكسب وصل الفيديو 40 لايك واقترح من الكومنتات لو وصلنا 20 لايك النهارده، وعايزين القناه توصل 100 مشترك لازم تشترك عشان تكسب لايف. مع السلامه. اعمل لكم صاحب على ايفون عايز تكسب وصل الفيديو 40 لايك واقترح من الكومنتات لو وصلنا 20 لايك النهارده، وعايزين القناه توصل 100 مشترك لازم تشترك عشان تكسب لايف. مع السلامه.